بالحلقة الجاية. مو انت قلت لي قبل شوي انه لساتك بتحب العالية؟ قلت كنت بحبها، انا مستحيل خلي عليا تاخذ الاولاد. شفت وحدة بتكره اخوها؟ روحي العبي غير هاللعبة، بدك تقنعيني انه قلتي له لميار هيك؟ اطلب المبلغ اللي بدك اياه، بس ساعدني مشان اخلص من موضوع الاولاد. حقير، حاسب كل العالم وما بيحاسب حاله. عليا من الاثنين للسبت 10:30 المساء، والأربعاء بحلقتين متتاليتين 9:30 المساء على الجديد.